بسم الله الرحمن الرحيم. اذا دابا نكملوا مع التمرين رقم 1 بالنسبه للفيغور نيميرو 1. غنمشيو للفيغور نيميرو 2 ولكن ماشي دابا غادي نكملوا مع التمرين رقم 1 وغنمشيو للماتريس هيبريد، ولكن انا راه حطيت هنا الماتريس امبيدونس بالنسبه للماتريس ادميتونس هي اللي خرجنا في الحصه السابقه، يعني في الجوج اللي قبل من هذه خرجنا بجوج طرق بالانفيرس ديال الماتريس وبحال واحد السيستيم صافي بحال واحد السيستيم. بالنسبه للماتريس هيبريد شنو هما الكوفيسيون ديال الماتريس هيبريد؟ الماتريس هيبريد فيها في 1 وفيها اي 2. فيها في 1 اللي كتساوي لنا اش 1 1 اي 1 بلس فيها في 2، يعني هنا كاينه عاوتاني هنا كاينه اي 2 صافي هنا كاينه اي 2 هنا شكون بدلاله في 2 صافي، يعني هنا اش 1 2 في 2 وهنا شنو كتساوي لنا هي اش 2 1 اي 1 بلس اش 2 2 في صافي بلس اش 2 2 في. دابا نمشيو نخرجوا الكوفيسيون ديال هاد الماتريس هيبريد. الكوفيسيون يعني اش 1 1 1 اش 1 2 اش 2 1 اش 2 2 صافي. غنمشيو نخرجوا الكوفيسيون انطلاقا من الماتريس امبيدونس، يمكن نخرجوهم تحت انطلاقا من الماتريس ادميتونس. اذا هنا شنو عندي؟ عندي الماتريس امبيدونس اللي خرجنا بالنسبه للفيغور 1. الفيغور الثاني عاد نخدموا عليه من صافي. خرجنا الماتريس امبيدونس اللي هي هذه. انا شنو عندي هنا؟ عندي في 1 ولكن بدلاله شنو؟ اي 1 و في 2 صافي اي 1 و في 2، يعني هاد اي 2 اللي كاينه هنا خصني نوليها اش؟ خصني نوليها في 2 صافي. ما تبقاش اي 2 هنا تولي في 2، ولا هنا ما تبقاش اي 2 تولي في 2 اللي بغيت اللي بان ليا. شنو عندي؟ هنا عندي في 2 يعني هنا تولي في 2. اذا اي 2 غنجبدها من هنا، مثلا جبت اي 2 من هنا غنمشيو نجبدو اي 2 من جوج من هذه، نجبدو من تما اي 2. اي 2 الا بغينا نجبدوها اش غتعطينا؟ اي 2 غتعطينا في 2 على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس صافي. هذه في 2 على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس، وهنا هذه اي 2 وناقص هذه نديرو الطرف الثاني ناقص اش؟ ناقص زد سي على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مضروبه في اش؟ مضروبه في اي 1. هذه بالنسبه لاي 2. شنو درت؟ هذه ديتها لهاد الطرف وقسمت على ايش؟ على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس باش نلقى اي 2. غنلقى التعبير ديال اي 2. ها دابا اش غنمشي ندير ملي نلقى التعبير ديال اي 2؟ نحيد هاد الكرسي من هنا باش داير لي اعاقه انني نكمل. اذا دابا اش غنمشي ندير؟ لقيت اي 2 لقيتها منين؟ من هاد الغولاسيون هادي، من هاد ليكواسيون هادي. غنمشي نعوض اي 2 في ليكواسيون رقم 1. ليكواسيون رقم 1 شنو فيها؟ فيها في 1 اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هو ار بلس زد سي في اي 1 وهنا بلس زد سي كومبلكس، هادي راه كومبلكس مضروبه في اش؟ في اي 2 صافي. هنا غنضربها في اي 2 ها هي. انا هاد اي 2 غنبدلها باش بهاد التعبير هذا، يعني في 2 على زد سي بلس زد سي كومبلكس في 2 على زد سي بلس زد سي زد ال كومبلكس، يعني زد سي بلس زد ال كومبلكس. انا ناقص زد سي كومبلكس ناقص زد سي كومبلكس على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مضروبه في اي 1. احنا عوضنا اي 2. هنا اش غندير دابا؟ غادي ننشر هنا غتخرج لي في 2 غتخرج لي اي 1 صافي، يعني في 1 تخرج لي بدلاله اي 1 و في 2 داكشي اللي باغي انا. هنا ار بلس زد سي كومبلكس مضروبه في اي 1 صافي. وهنا شنو؟ هنا غادي ننشر زد سي كومبلكس مضروبه زائد هنا زد سي كومبلكس مضروبه في اش؟ في 2 مقسومه على اش؟ على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس. وهنا زد سي غنضربها في هاد ناقص زد سي، يعني ناقص زد سي او كاري، حيت زد سي كومبلكس هي زد سي او كاري مقسومه على هاد زد سي بلس زد ال صافي. هنا فاياش اي 1 صافي، هنا فاياش اي 1. اذا الا بغينا في 1 شنو هو في 1؟ هنا كتبان ليا اي 1 وهنا كتبان ليا اي 1. اش غندير؟ غادي نعمل
يعني ملي غنعمل ب اي ان شنو غيبقى ليا؟ ملي غنعمل هنا ب اي ان شنو غيكون عندي؟ ار بلس زد سي كومبلكس. وملي غنعمل هنا ب اي ان شنو غيبقى ليا؟ ناقص زد سي او كاري على زد سي بلس زد ان كومبلكس ناقص زد سي كومبلكس او كاري مقسومة على زد سي بلس زد ان ومضروبة في اش؟ في اي ان. وهنا زائد زد سي مقسومة على زد سي كومبلكس بلس زد ان، ها هي زد سي مقسومة على زد سي كومبلكس بلس زد ان مضروبة في اش؟ في في. صافي مضروبة في في. إذا هنا شنو لقينا؟ لقينا في ان بدلالة اي ان و في دو. هنا شنو عندنا؟ في الماتريس إبريد شنو عندنا؟ في ان بدلالة اي ان و في دو. إذا داكشي اللي غيكون مضروب في اي ان شنو هو؟ هو اش ان ان. يعني هادشي اللي مضروب فيه اي ان شنو هو هذا؟ هذا راه هو اش، هذا اش هي الصغيرة، هذا راه هو اش ان ان. وبالنسبة لهادشي اللي مضروب فيه في دو اللي هو زد سي على زد سي بلس زد ان شنو هو؟ هو اش ان دو. إذا دابا حنا خرجنا اش ان ان و اش ان دو. صافي علاقة من الماتريس امبيدونس. كيمكن لي نستعمل حتى الماتريس ادوينبونس. صافي اللي بغيت نخرج في السيستيم. صافي. إذا دابا أنا خرجت هادو بجوج، يعني هادي خرجتها وهادي خرجتها. دابا نمشي نخرج اش دو ان و اش دو دو حتى هي بنفس الطريقة. حاولوا نزربوا شوية باش يعني مناخدوش بزاف الوقت، هي المهم هي الفكرة. فهنا شنو عندي؟ عندي اي دو بدلالة اش دو دو ان اي ان و اش دو دو في دو. فهنا عندي اي دو بدلالة في دو اي ان. يكفي هنا باش نلقى اش دو ان و اش دو دو. يكفي انني شنو؟ هاد اي دو هاد اي دو نجيبها للطرف الثاني ولا نخليها هنا ونلقى اي دو وغنلقى بدلالة اي ان و في دو. اجي نلقاو حنا هاد اي دو شنو هي؟ اي دو هنا انطلاقا من هنا اي دو شنو هي؟ راه هي في دو مقسومة على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس، راه هي واحد على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مضروبة فاش؟ في في دو. وهنا ناقص زد سي مقسومة على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مضروبة في اش؟ مضروبة في اي ان. درنا والو، غير هاد زد سي كومبلكس في اي ان جبناها الطرف ولات بالناقص وقسمنا على زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس. الا لاحظتي معايا هنا لقينا اي دو بدلالة في دو و اي ان. اذا داكشي اللي مضروب في اي ان شنو هو؟ راه هو اش دو ان. اذا هذا بالناقص ديالو صافي عندك نسبة بالناقص ديالو. شنو هذا؟ هذا هو اش دو ان. وبالنسبة لهذا اللي مضروب في دو شنو هو هذا؟ ها هو مضروب في دو، هذا راه هو اش دو دو. بالنسبه للماتريس ديك الساعات الا كان عندك لابليكاسيون نيميريك هما اصلا عطاونا شحال القيم، انا بغيت نخدم بالقيم عاد تكربق الصبوره بزاف، اللهم نخدمو هكا لابليكاسيون نيميريك كيبقاو عليه. هنا اش ماتريس هيدريك هي اش ان ان اللي خرجنا العباره ديالها من قبل. هنا اش ان دو اش دو ان و اش دو دو. تخرج العبارات ديالو ودير لابليكاسيون نيميريك تخرج. حنا خرجنا العبارات ديال لابليكاسيون نيميريك وعاود كل وحده بلاصتها غتخرج لك الماتريس هيبريد. اذا نشوفكم الحصه مقبله مع الماتريس هيبريد انفيرس. صافي لانفيرس ديال هاد الماتريس هيبريد انا نقدر نخدم عليه بطريقه وحده وانتوما تقدروا تخدموها حتى بالطريقه ديال لانفيرس ديال الماتريس. انا نخدم عليه ليكواسيون باش ما نطولوش بزاف حيت مازال عندنا واحد الشكل ثاني خصنا نخدمو عليه. اذا نشوفكم الحصه مقبله مع الماتريس هيبريد انفيرس.